الكتكوت. أروحي هو اللي حطو. بيجي انا شفت نهار جبتك كنت صغير هكا، درك انا تزيد عليها، درك قالوا كنت صغير هكا، انا كنت هكا، كنت هكذا. قول والله. والله تصنعني كدرت دوكا تحلت. Allô oui, c'est بلال بيتشيتشي à l'appareil, je vous écoute. الو بيتشيتشي، اي راحت لي connexion يو. اي راحت لك connexion، لا غير même انا عندنا ال même problème. عصرتو دقيقة دقيقة. Allô oui oui الركن، oui زاد عطيت الكادل تاني. ما تحشمش تايا، ها واش ديك راك جيعان؟ هاي درك راك دير على روحك احسن. بيتشيتشي نعمك تهضر مع الركن. طيب اسنا عندها نجيب لك 2 كيلو سردين، هاي تدمج جديها، هاي طلق لنا connexion صح. هاي صح صح، او يضحك. هاي صح تهلا. سيدا c'est réglé شريكي. ريقليتها؟ هاي خسارة عليك، ديتي تي réglé كله. يا ينا يا ينا كيفاش يدير يا ينا. نوض بيتي تشوف معايا، نوض. يا ينا يخلع يخلع، نقدرش يخلع يخلع. اوه كي خلاص نوضني. نوض، شفت قلت لك بلي ماشي مليح les films d'horreur ليك وانت. يا ينا. Allô oui, c'est بلال بيتشيتشي à l'appareil, je vous écoute. الو بيتشيتشي، نسقسيك شكون يخدم تلفزيون noir et blanc؟ بيتشيتشي خلاص لسين. خلاص. واش قلتي لي؟ شكون يخدم تلفزيون noir et blanc؟ حنا روحشي هو اللي خدمو. واش شريكي دخلت لاتي؟ وشنو؟ دخلت لاتي. la paie مازال ما دخلتش. يا ودي اهضر ما تخافش ديك، اهضر ما تخافش، ماشي نقول لك سلس لي ما تخافش. بيتيتي ما تهضرش على السلف، parce que لو كان باش تهضر على السلف ترجع لي دراهم اللي يسالوهم لك من قبل. شتي كذا ناكلك انا هيك راني معاك انا صاحبك، شتيك خيط الله ديك شتو حد يزيد عليها. اسكت. Allô oui, c'est بلال بيتيتي à l'appareil, je vous écoute. الو بيتيتي، عندي problème في سناب تاع هذاك الكلب ما حبش يخرج. والله غير عباك pour la première fois لقيت واحد عنده problème كيما تاعي، والله هاك سرحانه. قول الحمد لله يا ربي اللي لقيت واحد بهلول كيما انت ماشي. بيتيتي اللي عنده les سنابي بهلول. ها هيا عمري سنابتي لي، قولي لي شراكي ديري تا شريكي شحال سي عمرك شحال؟ يا خو في عمري 30. راك دير، راك دير صوره كذلك. لا بيتيتي راك دير شريكي اللي قدك راه الدراري وانت تحوس على السيتر تاع الودنين، ها تاع الكلب يا واحد الدهلول يا راس الدادو يا واحد خوك، واش كي نقول لك ماشي هذيك على ذلك. سيتي لا عقل عليه. يعني حيروني العيدات كدير وجايح، راح تنوي شريكي راح. شد عليك احنا شينا خاطيني والله هنايا. Allô oui, c'est بلال بيتيتي à l'appareil, je vous écoute.